السلام عليكم ورحمة الله. تحية للجميع ومرحبا بالجميع. فيديو واحد آخر جديد في القناة ديال إيسي فورماسيون، دائما في اللوجيسيال دو لا كونتابيليتي براتيك أو لا لوجيسيال دو لا كونتابيليتي سيج. ما تنساوش بطبيعة الحال قبل ما نبداو الفيديو ديالنا ما تنساوش تابوناو في لاشين وتبارطاجيو هاد لي فيديو لكي تعم الفائدة. التقاسم ديال الفيديو بطبيعة الحال تعطي فائدة أكثر وتعطي منفعة أكثر للناس كاملين تيشوفو داك الفيديو. وما ننساوش بطبيعة الحال نأكتيفيو الجرس ونتابوناو في لاشين باش دائما توصلو لي فيديو اللي هما جداد ديال هاد التكوينات هادو، سواء ديال لا كونطابيليتي ولا ديال لانفورماتيك. في الاول كنا شفنا واحد جوج ديال لي فيديو. الفيديو الاولاني بيان سور غادي ندير لي ليان ديال لي فيديو، شاك فيديو ندير فيه لي ليان ديال لي زوطخ فيديو باش تشوفوهم وديروا اطلاع عليهم بطبيعة الحال. في الفيديو الاولاني كنا شفنا الاولانيه لا كرياسيون ديال سكون ابيل لو فيشي كونطابل، ودرنا ان فيشي كونطابل وسميناه. في le deuxième vidéo, on a paramétré avec le fichier comptable, ou bien on a fait des modifications au niveau de avec le fichier comptable ديالنا وبدلنا ديك les modifications وبدلنا في مجموعة المعلومات اللي ممكن انني ناكسيدي لهاد المعلومات انطلاقا من ولو انني صايبت هذاك le fichier. Comment je peux modifier des informations concernant bien sûr votre société. الوغ شكرا للجميع بطبيعة الحال على التتبع، ونبداو على بركة الله لو فيديو ديالنا ديال اليوم. الوغ غير كتذكير انه في لا بروميير ايتاب قلنا هاد السيج كونطابيليتي غنمشيو باغ ايتاب. ليتاب الاولانية درنا لا كرياسيون دو سكون ابيل لو فيشي كونطابل، هو هذا. هاد لو فيشي كونطابل il contient des informations concernant la société ديالنا. Au fait de la deuxième étape, Inch'Allah, on va voir ce qu'on appelle le plan comptable marocain. Parce que c'est un logiciel اللي ماشي ديال المغرب، وهنا دوك بيان سور كنلقاو دي كونت اللي ماشي ديالنا حنا، ولو اننا درنا لو باراميتراج مانويال في الاول. دوك هنا كومون جو بو كريي ce qu'on appelle le plan comptable. هنا كاين عندي واحد لا ليست ديال لي كونت بيان سور ماشي غير هادوك بوحديتهم اللي كاينين، مي خديت انا غير دوك اللي غادي من بعد نخدم بهم في لا سويت ديال هاد اللوجيسيال. دونك كاين عندنا 1111 ان كابيتال، لو نيميرو دو كونت l'intitulé دو كونت، لو 2325 matériel de transport، 3421 clients، 34 55 état de TVA récupérable، 4411 fournisseurs، 44 55 état de TVA facturé، 51 15 virement de fonds، au 51 41 la banque، au 51 61 la caisse، au 61 11 achat de marchandises qu'on a عارفينها، au 71 11 donc vente de marchandises. Alors comment je peux bien sûr faire الحصة هادي نشوفو comment je peux écrire ou bien entrer ou bien faire la saisie de ces comptes au niveau de logiciel de la comptabilité اللي هو سيج، اللي هو قلنا سي ان بروجيسيال. و لو لوجيسيال اللي خدامين فيه حنا دابا هو سيج comptabilité parce que avec le logiciel il contient plusieurs logiciels. La définition الاولانيه كنا درنا un logiciel c'est un ensemble de logiciels، وقلنا سيج c'est un logiciel. الوغ على بركة الله دونك نمشيو لابارتي ديالنا حنايا ديال اللي كتهمنا هي ديال سيج كونطابيليتي، وغنمشيو للستركتور. وفي ستركتور كاين عندنا لاحظوا معايا لو بلان كونطابل. الوغ في هاد لو بلان كونطابل بيان سور جو بو اجوتي دي زوطخ كونط. لاحظوا معايا هنا كيعطيني لا ليست ديال لي بلان كونطابل ولا ليست دي كونت فيد. دونك ما كاين عندي حتى شي حاجه. دونك لو نيميرو دو كونت، l'intitulé دو كونت اللي كاين عندي تما. نشوف كيف كومون جو بو اجوتي بيان سور في دي زوطخ فيديو غادي نشوفو كومون جو بو امبورتي لو بلان كونطابل ديال مانيير جينيرال ولا لو بلان كونطابل كامل، ولا نبقى كل كونت ندخلو مانييرمون. غنشوفو هاد الطريقه ديال مانييرمون، من بعد نشوفو دوزيام ميثود كومون جو بو امبورتي هاد لو
plan comptable ديالي كامل. Alors, pour ajouter un compte parmi les comptes اللي كاينين عندي هنايا، donc bien sûr هما les comptes اللي كنا شفنا باش نزيد واحد لو كونت اللي كاين عندي انايا اللي ما كاينش هنا. بيان سور غنكليكيو بوطون droit de la souris ديالنا ولاحظوا معايا في هذا لو موني سكون ابيل لو موني contextuel كاين عندنا ajouter un nouvel élément. Lorsque je parle d'un nouvel élément au niveau de plan comptable, c'est-à-dire un compte. Alors لاحظوا معايا هنا كاين عندنا لو نيميرو دو كونت هنا لانتيتيلي ديالو. هادشي اللي كاين عندي هنايا في لابارتي ديال سميتو ديال باوربوينت هو اللي غادي نديرو 11 سي ان كابيتال. دوك غادي نجي لهنايا دوك ندخل لو نيميرو دو كونت 11 وهنايا غادي نديرو لانتيتيلي دو كونت سي ان كابيتال. دوك هنا اللوجيسيال الوغ غير خصنا نفهمو انه بالنسبه للوجيسيال نابورت كي لوجيسيال راه il suit les instructions اللي كتعطيه بيان سور. دوك هنا اللي دخلتي نتا كيعطيها لك هو. الوغ هنا souhaitez-vous valider ce compte pour en créer un nouveau ou la valider ce compte et quitter l'assistant. Allez, ce qu'on appelle un assistant pour quitter il nous aide à il nous aide à créer des comptes. Alors غنخليو الاول حيت باقي عندي دي زوتر كونت سويفون. لاحظوا معايا لو كونت ها هو تزاد عندي لو نيميرو ديالو وكاين عندنا السميه ديال لو كونت اللي كاينه عندي وكيعطيني توجور هاد لاسيستون. دونك قلنا 23 25 دونك شنو هو قلنا سي ان ماتيريال دو ترونسبور. داكشي اللي كتبت انا هنا راه كيعطيه ليا هو ما كيزيد ما تينقص. دونك ماتيريال دو ترونسبور دونك فاليدي وندير لي سويفون. ها هو لو دوزيام كونت a été ajouté. Le troisième compte, on dirait 34 par exemple, 25, 34 21 ou l'oul. Alors, qu'on a عارفين أن 34 21 c'est un compte ديال les clients. ها هو كنزيدو suivant. Alors, كاين عندنا قلنا 34 55 donc c'est un compte ديال c'est un compte ديال état TVA récupérable. Alors, valider ce compte, ندير suivant. وكاين عندنا من بعد 44 11. Alors 44 11 c'est un compte ديال لو فورنيسور. alors هنا كنكتب فورنيسور ها هو وندير هنايا suivant. alors كاين عندنا 44 55 c'est un compte ديال كونت قلنا ديال ايتا TVA فاكتوري. دوك هنا سمايات هنا كتاخد قدامك لو بلو كونطابل وكدير هذوك لي كونت. دوك هنا نورمالمون مع البراتيك راه هاد لي كونت غتكونوا حافظينهم وتعرفهم وكندخل لي كونت اللي كاينين عندي سويفون. الو كاين عندنا 51 15 هو الاول. هذا كونت سي ان كونت ديال لي فيغمون دو فون. دوك هنايا سويفون وكاين عندنا 51 41 هاد الكونت ديالاش قلنا راه كنا عارفينو ديال لا بنك سويفون. كاين عندي 51 61 دوك هاد لو كونت ديالاش دوك كونت ديال لا كيس نيميرو دو كونت ديال لا كيس سويفون. وكاين عندنا 61 11 ديالاش هاد لو كونت ديال achat de marchandises ainsi de suite. حتى كندير لي كونت اللي كاينين عندي كاملين وبقى لينا الكونت الاخراني هو 71 11 بيان سور ديال اش هذا ديال vente de marchandises. alors vente ديال لا مارشانديز هو الاخراني وبهذا كنكون دخلت هاد لي كونت ديالي كاملين. دونك هنايا ندير هادي غير انولي. هما لي كونت اللي كاينين عندي كلهم بيان سور خدامين لي كونت ديالي. دونك غير باش نعاود نرجع دوك كندير ستركتور باش ندخل هذوك لي كونت ستركتور. وفي ستركتور كاين عندنا بلان كونطابل كنكليكيو بوطون دروا اجوتي ان نوفيل اليمون. كاين عندك لو نيميرو دو كونت وكتدخل لي نيميرو دو كونت. دونك شكرا. الفيديو هنا غادي يسالي بيان غادي نعاود نرجع ليه شويه في الفيديو الاخر اللي غادي يجي ونتمنى انكم تكونوا استفدتوا منه. ما تنساوش بيان سور تبارطاجيو الفيديو وتابوناو بيان سور باش توصلوا دائما بالجديد في القناه ديال اي سي فورماسيون. شكرا للجميع، الى اللقاء.